قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان ابو هريره يحدث ان رجلا جاء الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال اني رايت الليله ظله ينتف منها السم والعسل ورايت الناس يسبقون بايديهم فالمستكبر والمستقل ورأيت سربا واصلا من السماء إلى الأرض فأراك يا رسول الله أخذت به فعلوت ثم أخذ به رجل بعده فعلا ثم أخذه رجل بعده فعلا ثم أخذ به رجل فرفع به ثم وصل به فعلا به فقال أبو بكر رضي الله عنه أي رسول الله بأبي أنت وأمي والله لتدعني أعبرها فقال أعبرها فقال أما الظلة فظلة الإسلام وأما ما ينطق من السمن والعسل فهذا القرآن دينه وحلاوته وأما المستكبر والمستقل فهو المستكبر من القرآن والمستقل منه وأما السبب الواصل من السماء إلى الأرض فهو الحق الذي نزل عليه فأخذت به فيعطيك الله ثم يأخذ به بعد رجل آخر فيعمل به ثم يأخذ بعده رجل آخر فيعمل به ثم يأخذ آخر فينقطع به ثم يوصل فيعمل به أي رسول الله لتحدثني أصبت أم أخطأت قال النبي صلى الله عليه وسلم أصبت بعضا وأخطأت بعضا قال أصبت بأبي أنت وأمي يا رسول الله لتخبرني ما الذي يخطأ قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقسم هذا حديث صحيح وبه قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن